النظام السعودي الذي يقيم دولته على محاربة التشيع ومحاربة أهل البيت، ويقيم دولته على السجن والتهديد بالسجن، هذا إذا كان يصلح إلى في الزمن الماضي قبل 200 سنة وقبل 100 سنة وقبل 30 سنة، هذا اليوم ما يصلح. فعلى النظام أن يبادر بالإصلاح الحقيقي ولا يفسد في الأرض، ويصلح حقيقة إذا أراد لحكمه البقاء والديمومة أو التطويل، ولا ما في أحد يبقى، ما في نظام يبقى. قبل 200 سنة آل سعود ما كانوا يحكموا، هذه سنة الله، وتلك الأيام نداولها بين الناس. لذلك النظام مطلوب منه يرفع الضيم ويطلق سراح الشيخ توفيق العامر والتسعة المعتقلين المنسيين.